اهلا بيكم يا جماعه في فيديو جديد. النهارده بقى انا جاي اراجع منتج من براند جديد. البراند ده ممكن ان هو مش معروف عندنا هنا في الوطن العربي، بس هو موجود بره، والبراند ده اسمه سترايك مي. حرفيا هو لسه داخل مصر مفيش من شهور. من خلال الوكيل الرسمي بتاعه جيمس تكنولوجي هتلاقوا اللينكات بتاعتهم في البايو. اول ما هتستخدم في الموقع بتاعهم كوبون EZ5 هتاخد خصم 10% على اي منتج من منتجاتهم. النهارده انا جاي اراجع بقى سماعه السترايك مي GH 904. بص، انا في كل مراجعتي بقى اللي جايه اتعود عليا كده ان انا هقول لك سعر المنتج بعيد في الاول مش في الاخر، عشان نعرف ان احنا يعني وانا بحكم عليه كده ما تبقاش ان انت لو في حاجه سلبيه ولا بتاع تقول ايه ده، طب ليه الحاجه السلبيه دي تتقفل من المنتج؟ لا، تبقى عارف سعره في الاول بحيث ان انت تقارن سعره مقابل الحاجه السلبيه اللي فيه او الحاجه الايجابيه اللي هي هتكون طبعا بتميزه عن بقيه الحاجات. والكلام ده انا هعمله في الفئه اللي هي الاقتصاديه والفئه المتوسطه، لكن فئه بقى الهاي اند والكلام ده كله فاي حاجه غاليه هيبقى سعرها في الاخر، لان الحاجات دي بتحتاج ان هي شويه سسبنس كده، او لو حاجه في الفئات اللي هي القليله دي بس حاجه الصراحه ابهرتني فسعرها برضه هيكون في الاخر. خليني كده ابدا بالسعر بقى من غير رغي كتير. سعر السماعه هو 375 جنيه وهم عاملين عليها خصم 14%، فالسماعه نزل سعرها 300 جنيه. ده غير كده كمان ان انت اول ما تكتب كود EZ5 هتاخد عليها خصم 10% كمان، يعني هتاخد توتال خصم 24%، والسماعه هيبقى سعرها 270 جنيه. مظبطك انا اهو. خلينا نبدا بالماتيريالز. الماتيريالز هنا موجوده من البلاستيك، الدراع كله من البلاستيك، وعندك بس يا دوبك الجزء اللي هو من المش كده اللي هو عند الدرايفرات. الجزء اللي هو بتاع المش ده الصراحه متين وكويس. البلاستيك يعني كان في افضل من كده ممكن يعملوه، بس هو يعني كويس وهيستحمل معاك، بس كان في حاجه افضل يعني. بس نرجع نقول ان بسعر 270 جنيه في الماتيريالز دي تعتبر كويس. بالنسبه للدراعات اللي هي بتطول وتاثر السماعه فهي جايه كده برضه من البلاستيك، بس في النص كده زي دعامه كده من الالومنيوم. مش متاكد هي طبقه الومنيوم بس ولا هي فعلا الومنيوم، يعني زي حته الومنيوم فعلا، بس غالبا يعني هي طبقه، بس الصراحه مديه ماتيريال للدراعات بحيث ان هي ما تتكسرش او تتقطم بسهوله. الاير كابس هنا كويسه يعني والله هي طريه، الماتيريال بتاعتها كويسه وكده، وفعلا السماعه مريحه لما كنت بستخدمها لفترات طويله ما كانتش يعني بتزعجني او كده. وخلي بالك الكلام اللي بقولك ده على تجربه شهرين تقريبا. وفي نفس الوقت برضو عندك اللي هي الريست اللي هي بتاعت الهيد، فدي الصراحه كويسه، الماتيريال بتاعتها كويسه، كانت مريحه، ما واجهتش اي مثلا مشكله هنا في عند راسي او كده، لا كانت الصراحه عامله شغلها تمام. بالنسبه بقى لتصميم السماعه فالصراحه هنا التصميم عجبني، لان هو جاي كده اسود في احمر، مود اجريسيف كده. الصراحه بحب انا الشكل الاجريسيف ده. هو موجود السماعه كامله باللون الاسود، والاير كابس بتاعتها برضه باللون الاسود، بس مثلا الليست بتاعت الهيد بقت باللون الاحمر، اللي هي القماشه اللي تحت اللي هي الاير كاب اللي هي بتاعت الاير كاب دي اللي هي بتبقى مغطيه الدرايفر موجوده باللون الاحمر. فشويه حاجات كده تفاصيل عاملينها مديه كده الصراحه شكل جمالي. في نفس الوقت برضه حلو ان هو الدرايفرز نفسها معموله RGB كده، حرف الاكس اللي هي بتاعت سترايك، ومديه كده يعني مود RGB لطيف. لكن الRGB اللي هنا خد بالك ان هو ما بيتغيرش، هو الRGB ثابت على كده، مش هو او يعني مش ادريسبل RGB او كده، فهو فيكسد RGB. بالنسبه للسلك بتاع السماعه فهو مش بريدد، بس هو تخين كده متين، فده شيء كويس، وطوله 2 متر فاظن زي اغلب السماعات يعني، فسلك كويس. بالنسبه بقى للتحكم في السماعه فانت ما عندكش بقى هنا كنترولر او كده، والصراحه الحاجه دي عجبتني قوي، مفيش كنترولر كده، بس في سلبيه يعني من الحكايه دي. هي في بقره كده في السماعه نفسها تقدر انت تعلي منها الصوت او توطي منها الصوت، بس السلبيه ان هو مفيش زرار عشان اقفل وافتح المايك بتاع السماعه. فهو انا ما فهمتش ليه حصل كده. طب ماشي، انت عملت حاجه جامده قوي وحطيتها لي في بقره هنا، وبقيت الصراحه انا متكيف قوي من الحوار ده، بس زرار هنا بس كده على الجنب ادوس عليه اقفل المايك، ادوس عليه افتح المايك كده، يعني مش عايز اكتر من كده. خليني بقى دلوقتي اقول لك مواصفات السماعه، وبعد كده اقول لك تجربتي بقى ايه مع السماعه خلال الشهرين اللي فاتوا دول. السماعه بتيجي بحجم درايفرات 50 ملم، ده غير الفريكونسي ريسبونس بتاعها بيبدا من 20 هرتز لحد 20 كيلو هرتز، والسبيكر سنسيتيفيتي بيجي 98 دي بي لحد 3 دي بي، ده غير برضو ان هي بتيجي بسبيكر امبيدنس حوالي 20. طب زي ما انت سمعت المواصفات بقى انت بقى احكم على المواصفات دي، بس انا هقول لك تجربتي مع السماعه. بص بصراحة السماعة تجربتها كانت كويسة وفي نفس الوقت كانت مش كويسة قوي. عندك اول حاجة الصوت، عندك كان البيز عالي شوية عن التربيلات والمدات، وده كان يمكن بيسبب لي مشكلة شوية وانا بعمل مونتاج او كده، بس وانا بلعب كان قشطة يعني عادي. انا كده كده صوت البيز محتاجه عشان اللي بيحصل حواليا والكلام ده كله، والتربيلات برضو كانت مسموعة فكان تمام. بس مشكلتي الكبيرة قوي كانت في المونتاج، لان لما الصوت البيز يبقى عالي فدي كده مشكله، انا مش عارف ان انا ايديت على الصوت بتاعي. وخد بالك ان انا اخر فيديوهين او اخر 3 فيديوهات تقريبا انا عامل لهم اديت
وانا كنت لابس السماعه دي. ف مش عارف بقى بصراحه، بس انا كنت ملاحظ ان هو الصوت انا كنت ظابطه، يمكن عشان كنت متعود او عندي بريسيت كده بحطها، وببدا ان انا لو في اي حاجه ببدا ان انا اعدل واظبط. بس يعني من تجربتي ليها ما كانتش الافضل خالص في المونتاج. غير كده ان هو يمكن صوتها واطي شويه، بس الحكايه دي عايزه انت تتغلب عليها من خلال ان انت تدوس على السبيكر، بعد كده تدوس على الميكسر بتاع السبيكر وتعلي شويه الجين بتاع السماعه، وخلاص كده يعني هيبقى زي الفل، وهتعلي صوت السماعه عادي جدا. بعد كده بقى الفيرتشوال 7.1، وانا الصراحه ما بحبش الفيرتشوال 7.1 زي ما انت عارف، لو انت متابع قديم لو انت جديد اهي معلومه جديده. بس عموما يعني هو هنا فيرتشوال 7.1 مش وحش ومش حلو، يعني هو مثلا مش صوته حمام زي قبل كده في سماعه رجعناها، فهو لا مفيش اللي هو صوت حوار كانك بتنادي على حد من حمام مثلا، ده لا مش موجود. وفي نفس الوقت برضه هو مثلا مش التحفه بقى رهيب اللي هو حاجه زي الفل وتوب التوب في السماعات العاليه، لا هو كويس معقول، فده كله اقدر اقوله. فهو مش وحش ومش حلو، حاجه في النص كده بينهم. بالنسبه للمايك بتاع السماعه، فاول نقطه فيه الصراحه عجبتني ان هو مرن كده، ما بيبقاش في حته معينه وخلاص ويثبت، لا هو مرن فانت تحركه براحتك، وده الصراحه شيء عجبني جدا. وبرده صوته كويس، هيبقى واضح لو انت بقى بتكلم اي حد بقى بتاع كده، يعني هو على قد المكالمات ديسكورد مش عارف ايه، تكلم صحابك الكلام ده كله فويس تشات، فهيكون زي الفل. بالنسبه بقى للسوفت وير بتاع السماعه، فهو بصراحه السوفت وير تقريبا ما فيهوش حاجه. سوفت وير بصراحه اسوأ ما يكون، لان هو فعلا ما تقدرش تعمل منه حاجه. ما فيهوش كده ايكولايزر برضه تقريبا حسيت ان هو ما بيأثرش في حاجه قوي في السماعه، بس شغال يعني بيأثر تأثير بس تأثير بسيط قوي، ما تقدرش تتحكم بقى في علو البيز والتريبلات والكلام ده كله، مش الكلام ده. بالنسبه كمان للمايك، يمكن تقريبا الحاجه اللي انت تتحكم فيها ان هي تغير الاصوات، تخليه مش عارف صوت واحد، صوت واحده، صوت مش عارف ايه الحكايه دي. وعندك برضه تقدر ان انت تقريبا تعمل الاي ان سي في المايك، ارتفاع الاي ان سي، وبرضه الاي ان سي مش افضل حاجه، فاحسن انت تقفله خالص. بس ده تقريبا اختصار يعني هي دي تقريبا الحاجات اللي انت تعملها من السوفت وير. فبصراحه السوفت وير مش عملي نهائي خالص خالص، وتقريبا تقفل وتفتح وتقفل منه ال 7.1 لان هو مفيش زرار برضه يفتح ويقفل ال 7.1، ودي برضه يعتبر يعني سلبيه. ففي المجمل بصراحه سوفت وير ما يتحكمش عليه خالص، يعني ما ينفعش ان انا احكم عليه ان هو مفيش حاجه. هي اعتبر السماعه من غير سوفت وير، انا حرفيا من ساعه ما جبتها فتحت السوفت وير 3-4 مرات من ساعه ما السماعه وصلت لي، فسيبك منها خالص، سيبك من السوفت وير ده خالص، واستخدم السماعه من غير السوفت وير. في الاخر بقى رايي في السماعه دي ان هو بسعر 270 جنيه السماعه تعتبر كويسه، لان تقريبا مفيش منافسين كتير في الفئه دي، فالسماعه يعني اقدر اقول ان هي كويسه بالنسبه ل 270 جنيه بس. يعني انت شوف بقى، فاهم انت الحاجات اللي انا قلتها السلبيات على احتياجاتك، وابدا ان انت وفق كده وشوف تقدر ان انت تستغنى عن ايه، او ان انت مثلا الحاجه دي بالنسبه لك مش سلبيه، ده الطبيعي في العادي يعني زي ما انا بعمل كل مره. ولو انت ناوي بقى تشتري السماعه، فاتاكد ان انت تشتريها من جيمس تكنولوجي، هتلاقي اللينكات بتاعتهم في الديسكربشن. وما تنساش طبعا تستخدم كود EZ5 عشان تاخد الخصم ال 10% على اي منتج من منتجاتهم. وبس كده، اتمنى اكون غطيت كل حاجه عن سماعه السترايك GH904. اشوفك الفيديو اللي جاي، وسلام.